ودروك راه التحريض على خوتنا الجزائريين، كل يوم فيديو جديد. المراركه زعما عندهم غيره على المملكة نتاعهم، ماك شغل وطنيين، يبغيو يقلدونا في كل شيء، يقلدوك في الغنى، يقلدوك في. وكاين واحد الفيديو خوتي انا والله الا شفت فيه رساله، احتفال اليهود المغاربه. اليهود المغاربة راهم دايرين فيديو يحتفلوا بخسارة الجزائر البارح ضد نيجيريا، ودايرين الاغنية هذيك تاع هذه البداية ومازال مازال، هذه البداية ومازال مازال، تقدر تقول فيها شره. والله الا شفت الفيديو، اليهود المغاربه، كيان صهيوني مشي اليهود المغاربه، غير كيف كيف. فيديو راهم ناشرينه ويحتفلوا ويصفقوا، باش تعرف باللي الفريق الوطني كان يلعب contre العالم، ما كانش يلعب غير contre الكونغو ولا contre نيجيريا. دروك تلعب contre نيجيريا و contre الحكم و contre اللقجع و contre الكيان الصهيوني. قال لك احتفلوا بغنانا، احتفلوا بغنانا. هذيك فيها message من بين كاع الاغاني، علاش يختار لك تاع هذه البداية ومازال مازال؟ كاين بزاف اغاني، علاش اختاروا هذه بالذات تاع هذه البداية ومازال مازال؟ وانا ما فهمتش، نتوما المراركه دروك مباراة ما بين الجزائر وما بين نيجيريا، مع العلم انه نيجيريا تاني تعترف بابراهيم غالي واستقبلت ابراهيم غالي وتعترف بالصحراء الغربيه. مانيش فاهم علاش موجه هذه، باش ما تجيش تبرر نفسك انت كمروكي عاميك الحقد والغيرة على الجزائر، ما تجيش تبرر تقول لهم لا، الجزائر كتقسم لينا المملكة ديالنا، الجزائر كتقسم لينا. ها هي نيجيريا. انا باين فضحك باللي نتوما تغيروا منا وتكرهونا d'origine، هذا ما كان، بلا ما تفتش على مبرر، بدون ما تفتش على مبرر. نيجيريا معترفة بالصحراء الغربية واستقبلت إبراهيم غالي، علاش ما تهجمش عليها؟ الفيزازي، الفيزازي راجل حنان، هذاك اللي داير اللحية هنايا. كاين اللي حاسب الإيمان في اللحية في الشعر، هي حقيقة سنة، الحمد لله الذي كرم الرجل باللحية والمرأة بالحياء، باش ما نستخفوش يعني باللحية، يعني نستخف باللحية نتاع الفيزازي. يعني كي راني نتكلم على اللحية مانيش نمشي للسنة ولا راه، حاشا ولله. الحمد لله الذي كرم الرجل باللحية والمرأة بالحياء. راني نتكلم على اللحية تاع الفيزازي، اللحية هذيك اللي راك تفتخر بها، إذا راك ناسي الشعر ينوض حتى في المؤخرة، ينوض في المؤخرة، ينوض في البيطان، ينوض في بزاف مناطق، ينوض حتى في الكلاب الشعر. هذه بالنسبة للفيزازي. الفيزازي واش قال لك؟ قال لك العين كما قال سيدنا، هذا الفيزازي قال لك كما قال سيدنا العين التي نرى بها العالم هي الصحراء. الفيزازي بما أن العين التي ترى بها العالم هي الصحراء، ما محلك من الإعراب تجاه نيجيريا؟ وأنا مانيش مسحقك تبرر لي ولا راني مسحقك تقول لي نبغيك. اسم تاعك شغل اسم تاع ملها ليلي، اسم تاع كباري. كي نقول لك فيزازي تجيك شغل مغنية تاع ملها ليلي، ما يجيش في راسك رجل دين. بما أنه نتايا راك تقتدي بالنصائح نتاع سيدك والوصايا نتاع سيدك، وسيدك قال لك العين التي نرى بها العالم هي الصحراء، نيجيريا تعترف بالصحراء الغربية واستقبلت إبراهيم غالي. هاي la photo، صبرت نمارسو ال politique هنا. وين راه؟ ها هو إبراهيم غالي مع تاع نيجيريا. وياك والدنيا حلوة، وياك والدنيا حلوة. وين راه العين التي ترى بها الصحراء اللي قال لك عليها سيدك المحلول؟ خرجوا للعيب direct. قال الجزائريين، قال حنا كمراركة منبطحين، ما عندنا تاريخ، ما عندنا تراث، ما عندنا حتى حاجة. قال حنايا عايشين بخير، حنا عايشين هانيين، نعطيو، يجوا الإماراتيين نبيعوا ولادنا، عايشين في العبوديه، نمسحوا الصبابيط، نسلموا على اليدين، وعايشين قانعين الحمد لله بالرخص، قانعين بالرخص نتاعنا وقانعين بالذل نتاعنا. قال حنايا كي نشوفوكم نتوما الجزائريين الفرفارات حمالنا، نغيرو كي نسمعوكم تهضروا على التاريخ، على 132 سنة كفاح، على 1.5 مليون شهيد. نغيرو من الغاز، من البترول، نغيرو من المساحة الجغرافية كبيره، نغيرو من غار جبيلات، نغيرو نتوما عايشين احرار. هذه نغيرو، نكرهو كي نشوفوكم نكرهو. هذا هو السبب. ما تبقى عليا الصحراء، ما تبقى عليا كذا، ما تبقى عليا هذه. ما تبررش لنفسك ومانيش محتاجك تبرر لي. هذا هو السبب. قال des fois نتوما تعيدو حنا ما نعيدوش، حنا مطبعين نتوما ما مطبعينش. مواطن جزائري يقدر يتكلم بكل حريه، كاع لا تقدرت عليه يدخل الحبس ويخرج normal، ما يخربولاش في تروسه. انت كون تغلط في المروك شرفك راح، ما يضيعولكش غير سنين من وقتك، يضيعولك سنين من وقتك ويزيدوا يضيعولك شرفك، يخربولك في تروسه عن طريق القاروره، عن طريق القاروره. ولهذا ما تبقاوش تكوبيو علينا كم هاد les vidéos اللي راكم ديروهم، لازم تدخل المخزن ودابا قطعوا لينا النقود، قطعوا لينا النقود وفيهم الصور ديال جلالة الملك، فيهم رمز من رموز المملكة ديال 12 قرن، المملكة الشريفة. لازم تدخل السلطات ولازم هاد المناصرين تبلعوا عليهم قبل ما يرجعوا لبلادهم، قبل ما يهربوا. ولا قبل ما يهربوا وراك رايح؟ اولادك ولادكم راهم يقطعوا لهم صاصيتهم اماراتيين، ما جابكش النيف عليهم. علاش قلت لك تحمالك الفرفاره غير قدام الجزائري؟ انت تكون ناسي، انت ناسي باللي العالم هذا فيه حريه، انت ناسي باللي العالم هذا فيه حريه. انت غير كي تشوف الجزائري تبقى تفكر النضال وتفكر التاريخ، تفكر القفطان، تفكر مانيش عارف. انت عايش à la bien بالرخص تاعك، الرخص والدل اللي راك عايش به في المروك انت عايش به مهني وتمارسه قدام جميع الاجناس ومقتنع به. يجي قدامك الاماراتي انت يا عبد قدامه، يجي قدامك الاوروبي انت يا عبد قدامه، يجي قدامك اي جنس انت يا تعتبر عبد قدامه ومقتنع بها وراضي بها. انت وقتاش تحمالك الفرفاره؟ الفرفاره وقتاش تحمالك؟ تحمالك كي تشوف الجزائري، كي تشوف الجزائري يتخلطوا لك الافكار ضربه واحده، تجيك 200 فكرة في ثانيه. تتفكر الجغرافيا، المساحه، التاريخ، غار جبيلات، العرجه، 132 سنة كيفاح، تتفكر اتفاقية اكس ليبان، الحماية 2056، تتفكر الرخص، تتفكر الدعاره، العبوديه، تسلم على اليدين، مسيح الصباط. هادو كاع يخلقوا لك ازمه، هادو كاع تتفكرهم في لحظة واحده، في لحظة واحدة تتفكرهم، تولي دير افعال لا اراديه. يولي الجزائري فايت عليك هكا normal، انت كي تشوف جزائري طيح تتغاشى قدامه، كما داك اللي شده المؤمنين، تكريزي la crise، طيح في الارض وتبقى تركض تتخدم، تبقى عاش الملك والصحراء مغربية، عاش الملك. شفناكم قدام جميع الشعوب normal. مروكي جاي بطروتينات سيدي صوب فيها في امان الله، شاف جزائريين يغنيو 1 2 3 viva l'Algérie، قاس الطروتينات تاعه وبقى قابض في راسه، وعاش الملك والصحراء مغربية. مالك des immigrés هادوك des immigrés، واحد عايش في اسبانيا، واحد عايش في ايطاليا، واحد عايش مانيش عارف وين، بلجيكا، واحد في الالمان، واحد جاو يتفرجوا البالون، جاي يرفه على نفسه هكا، يناصر الفريق الوطني، يعيش هذيك الاجواء هذيك، ما يعرفش دي ميستورا وتمديد بعثة المينورس وما يعرفهاش، ما يعرفش خطاب اليد الممدودة ومجلس الأمن ولجنة تصفية الاستعمار، حنا المملكة ديال 12 قرن والقفطان وخيط الروح، هادو ما يعرفهمش. هذا immigré، تاهم ليليا، العبودية، تسلم، ما سامعش بيك أصلا، سامعش بيك أصلا. في أوروبا الناس الخدمة وبس، من 6 تاع الصباح 8 تاع العشية، جبد لا يطفالك، جبد النمر، عنده vacances تاعه، بانت له فريق الوطني راه يلعب، بدراهمه جاي بدراهمه، بانت له نمشي نتفرج انايا المروك. ما داينش عليكم نظره مقوده، ما يعرفوكمش. حنا بلادنا الجزائر ما قراتناش عليكم باللي عادوا. حنا كانوا يختصروا شغل même المسؤولين عندنا كارهينكم كارهينكم، كانوا يختصروكم في زوج كلمات، يقول لك يحد الجزائر من الجهة الغربية المملكة المغربية الشقيقة. هذا ما كان، ما كانوش يحكيو لنا عليكم احداث تاع 94 وهاد الامور، ما كانوش يقولوا لنا. ما قريناش حنايا على حرب الرمال والغدر نتاعكم. هذه السما الانسان كي يبغي يجتهد ويبغي يبحث، هذا ما كان. ما قراوناش على الخيانة تاع الحسن الثاني للقمه العربيه، ما قراوناش على اللي ساعدتو الاستعمار الفرنسي ضدنا، ما قراوناش. حنا بقوة اللي كرهوكم اختصروكم في زوج كلمات: يحد الجزائر من الجهة الغربية المملكة المغربية، وكانوا يزيدوا هذيك الشقيقة شغل يزيدوها فوق القلب حيا، كانوا يزيدوها حيا. هذا ما كان. ما نبغيوش نهضروا عليكم حنايا. ماشي كيما انت في المروك ملي تزادوا هما يردعوا لك الغل. دروك انت كي تزاد في المروك وتصيبهم يكذبوا عليك ويقولوا لك المملكة المغربية الشريفة ومدة التواجد نتاعها مملكة ديال 12 قرن، مملكة ديال الحضارة. من بعد تمشي تقارن المساحة نتاعك، مساحة صغيرة، 12 قرن من التواجد، عندي لوتيرا 400 mètres carrés، impossible. 12 قرن من التواجد، عندي 37 مليون عبد، impossible. 37 مليون معاونينك فيها الجناس، معاونينك فيها الامارات والخال، معاونينك حتى الكلاب باش لحقت 37 مليون عبد. تتوسوس، كي تتوسوس شي يديروا لك باش يقنعوك؟ خلقوا لك عدو وهمي، عدو وهمي. الجزائر كتقسم المملكه، الجزائر سبابنا، ويبقى يخرط عليك تلمسان تاعنا وبالعباس تاعنا وبشار تاعنا وتيندوف تاعنا وغار جبيلات تاعنا والاخرى تاعنا نيشان واه، وبقاو يعدلوا لك في التاريخ، bricolé شغل مونطاو لك تاريخ، مونطاوه لك. انت تعاود تسمع الجزائر قفطان، كيش انا المملكه، انا قالوا لي المملكة تاعنا مملكة ديال 12 قرن وحضارة وسلاطين والحبوبه الكحله، وعاود انا عندي الخندريشه وهادو عندهم قفطان. عاد كان عندهم الحروب وعشريه سوداء وكاع هاد الامور هادي وعندهم قفطان. هي عاود بالسيف ينوضوا يكذبوا عليك، يقول لك القفطان ديالنا، قفطان ديالنا، وكتلبسوا زوجة جلالة الملك نصره الله وأيده مولاي يوسف سنة 1412 وحضرت به للفاتحة تاع ولد خوه. هكا كانوا يمونطيو لك التاريخ، هذا هو الدليل. ويعاود يجيبوا لك فوطو تاع وحده جزائرية ولا وحده متلمسان لابسه الشده، متلمسان لابسه الشدة هكا باينة كاع هيا، ويقولوا لك هذه زوجة جلالة الملك مولاي السلطان عبد الحفيظ نصره الله وأيده، وهذا القفطان هذا كانت لابساته والشدة هذه كانت لابستها في العرس تاع ولد خوه. التاريخ تاع المروك comique يا ربك، comique.